أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بعيد يا قريب سبحان الوكيل الكفيل. يا جبار يا متكبر سبحان الوكيل الكفيل. يا مفيد يا مدبر سبحان الوكيل الكفيل. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا وهاب يا رزاق سبحان الوكيل الكفيل. يا حكيم يا قديم سبحان الوكيل الكفيل. يا قدوس يا سلام سبحان الوكيل الكفيل. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا خير المسؤولين يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا بعيد يا قريب سبحان الوكيل الكفيل. يا جبار يا متكبر سبحان الوكيل الكفيل. يا مفيد يا مدبر سبحان الوكيل الكفيل. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم.
يا وهاب يا رزاق سبحان الوكيل الكفيل. يا حكيم يا قديم سبحان الوكيل الكفيل. يا قدوس يا سلام سبحان الوكيل الكفيل. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمنت بالله صدق الله العظيم.